واول شيء فقرتنا نسال الحلاق، الله يساعدك، ايش قد يوميتك؟ خير من الله، كلش شو اكثر بدون شيء حسد. نشتغله. قاعد اسالك سؤال، واذا ربحت اعطيك جائزه. بس مو كنت تسوى عاد. تسوى بها اكل. سؤال يقول: شيء موجود داير ما دايرك بس انت ما تشوفه. الهواء. وهاي الجائزة مالتك، بطاقة مال خصم، اي شيء بالمطعم سعره 5 او 6 يصير ب 3000 من حتومه تشيكن، مطعم حتومه تشيكن. شنو رايك بهاي الجائزه؟ تسوى لو لا؟ لا، عاشت ايديكم، ما دام اكل تسوى. الله يساعدك حجي. طبعا تحياتنا لابو تياغو، راح نعطي ظهرنا. اسالك سؤال يقول: اكو شيء لونه يشبه اسمه. بيضة. البيضة، عاشت ايدك حجي. حجي، جائزة من مطعم حتومه تشيكن، اي شيء من هاي الوجبات الاربعة يصير سعرها 3000 تطلبها. شنو رايك بهاي الجائزة؟ والله مبادرة حلوة هاي، يشجع الشباب كلها يجاوب على مود يصير عنده تخفيضات بهذا الاكل. صحيح. ومشكور ابو المطعم على هيك مبادرة. الله يساعدك، تشتغل بالكباب، معناها خير من الله. الحمد لله، فضل رب العالمين. فدوة قلبك، اسالك سؤال، واذا جاوبت صح تربح ويانا جائزة. يلا قول يا الله. اكبر امبراطورية بالتاريخ. اكبر امبراطورية بالتاريخ؟ اي، راح اساعدك. انا اعرف، امبراطورية المغول. سيدك، صحيح، اجابه صحيحه. ربحت ويانا بطاقة مال خصم، اي شيء سعره 5 6 تاخذه ب 3000 من حتومه تشيكن. وهاي لين جاوبت صحيح بسرعه، بطاقة ثانية همينه. ويلي، يلا خصم اثنين.